نبدأ. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ انا وياكم سجاد العراقي، حسابي الثاني صاقرهم. نبدأ اليوم، راح اعلمكم طريقة اللعب في البليارد. انا حلعب من اعلى شي، لعبة 100. ندوس هنا. انا حسابي الاخر. هنا نجي، راح اعلمكم شلون تلعبون. نجي هنا، ندوس هيجي، نقدم هيجي، نخلي هيجي. شفت الطريقة؟ هاي حيلة جديدة مني. تأتي هنا، هنا تأتي وهنا وتنضرب، ترجع هنا. اليوم وياكم راح أعلمكم شلون تلعبون. شوفكم الطريقة. نجي هنا، نخلي من نريد نحمل الفيديو، نأتي نشوف أفعل البرنامج، ثواني، نكتب الكود، نكتب الرسالة هنا، يعني ننسخ الرابط، هذا الرابط يعني راح يتم دعس اللعبة كلها. نكتب الكود، كود راح هسه راح يصير اللعبة سريعة، اللعبة سريعة صارت، يعني اللعبة أسرع من ما تكون. شفتوا؟ يعني أنا بعد ما أقدر، ما تحترق ما يحترق تدخل الكرة، اللعبة صارت سريعة. نجي هنا نسخنا أول كلمة هاي، أعطيناها لل أني عندي سريع، عند هاي لا مو سريع. نجي هنا كمل ال game ماله، كمل ال game مالتها، نشوف السرعة اللي عندي. هنا جالي فاول، في عندي ال game سريع. نجي هنا نفوت. هنا عندنا هواية اخوان جايين يعجبون، يعني شكر خاص للاخوان اللي جايين يعجبون بالصفحة. انا عندي بس عندي عند الاخت من تركيا، مو سريع. نجي هنا فوتنا له بطريقة واحدة. لاحظوا اني ما فوت الكرة البيضاء لا. نجي هنا تكمل game الاخت، ما طببتها مع الأسف. نجي هنا راح ناخذ الكرة الصفراء، فوتناهم. نجي ناخذ الحمراء، نجي هنا ننتظر ثواني، وقتي وقت 85. وأرجو الاشتراك في القناة. فاوض عندك الأخت مو خوش تلعب، نجي نخليه هنا، نسوي هذا هيجي فاتت. نجي هنا نخلي الحمراء بالجيب الأساسي center top، راح يجي top. احنا بهالحالة راح أخير طاول، راح أخلي أرسل كلمة السرعة، السرعة راح أخليها 100. راح يصير أسرع. مع الأسف ما راح تقدر بيتي هاي. انظروا ماذا تحول العد، يعني خليت السرعة عندها مو أسرع من قبل. وإن شاء الله راح آخذ 200، بس راح آخذها أني، وإن شاء الله راح أحمل برنامج لتحميل العصا. بهالحالة من تجيكم هاي من أنا هو احترق. ألف مبروك عاجوز، ألف مبروك اللي. المهم علمتكم كيف تسحبون الطريقة، ومع تحياتي، وأي شي محتاجين حسابي الثاني. ومع تحياتي وسلام.